السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى تكونوا بخير على خير. يعني نكملوا في البروجي دو فان ديتود في جيستيون كوميرسيال. اليوم غنشوفوا فورمولير لاجو ديال بون ليفريزون اللي غيكون فيه بلوزيور كونترول اي بلوزيور زيليمون. نورمالمون هاد لو فورمولير غنوريكم الشكل النهائي ديالو، وهذا غيكون فورمولير اللي غياخد كي فا اوكوبي بلان ايكران، يعني يكبر، يكون كبير في الشاشه. كينقسم على بزاف ديال لي زيليمون اللي شفتوا معايا. كاين ليليمون الاول هو اللي كتشوفوا هنا نيميروطاسيون ديال البون دو ليفريزون اوتوماتيكمون. دونك عطاني اخر رقم هو 26. دونك هذا اللي غادي يكري في هذا لو نوفو بال. زائد كاين هنا دي ريزولطا دو كالكول كوم لو توتال اور تاكس، لو توتال تي في ا اي لو توتال تي تي سي. بلوس كو سا هنا لي تيتر اللي كيتافيشيو هنا الفوق بحال بال نيميرو 26، حتى تحت منو كاينه كليون. الى سي جو سيليكسيون ان كليون من هاد لا ليست ديال كليون ايسي، نختار شي كليون اوتوماتيكمون كيتافيشا في هاد لا زون هادي كليون نيو ماكس ديف كيما اللي اختاريتو هنا كيتافيشا هنا. اوتر شوز عندنا هاد لو فورمولير قسمتو على جوج ديال لي زونغلي. لونغلي الاول غيكون فيه لي زانفورماسيون ديال بال، دونك لونغلي انفورماسيون كما كتشوفوا هنا. لونغلي الثاني هو لونغلي ديتاي، الا كليكيت عليه كيتافيشا ليا ان اوتر باج دونك فيها اون ليست ولا ان طابلو اللي فيها لي ديتاي دو بون ديفريزون اللي غادي نختار فيها غنكتب فيها لي زانفورماسيون ديال الديتاي، يعني شنو هما لي زارتيكل اللي تشراو في هذا البون هذا. باغ اكزومبل في هذا لا ليست غادي نختار اي واحد، مثلا ناخذ اي ريفيرونس. اوتوماتيكمون هنا كتخرج لي لا ديزينياسيون، كيبقى ليا غير نكتب لا كونتيتي. هنا مثلا نكتب جوج باغ اكزومبل. لو بري باغ اكزومبل غادي نكتب باغ اكزومبل 5000. automatiquement si je valide par entrée le calcul كيبان ليا هنا لتحت، وكذلك هنا الفوق كيتجينيرا حتى في الفوق. سي جو كليك الا بغيت نزيد اجوتي شي برودوي اخر، باغ اكزومبل ناخذ هذا باغ اكزومبل كونتيتي دير مثلا واحد. لو بري باغ اكزومبل سي 12000. هاو الكالكول جينيرا اوتوماتيكمون حتى في الفوق، ها هو كيتجينيرا في هاد لي زون هادو. تري بيان. مسألة أخرى، إلى هاد كومون جينيري هاد، نفهمكم لو برانسيب دو فونكسيونمون ديال هاد الفورمولير. أول شي غادي نفهمكم واحد المسألة، غادي نصغر شوية نديبلاسي هذا في ليكرون. غنمشي لا طابل بون ديفريزون غنفتحها وغادي نشوف واش تزاد هاد البون ولا لا. رقم 26 إلا مشيتي شفتو هنا هو تزاد، ولكن جينيرا automatiquement elle est générée uniquement مازال ما كملش لانفورماسيون، يعني لا لين ديال 26 بقى ما كاملاش. واخا هنا في الفورمولير كاين الكالكول والحساب، هنا في لا طابل باقي ما كاينش الكالكول. دونك زدت هنا كولون سميتها توتال اور تاكس، توتال تي في ا اي توتال تي تي سي، باقي فيهم زيرو. زائد حتى لو كليون تا هو باقي ما تسجلش. اذا اول شيء اللي غنبدا به هو نوريكم لو برانسيب فوقاش غيتجينيرا هاد لو كالكول حتى يفاليدي، حتى يكليكي على فاليدي. الوغ جو كليك سور فاليدي، غادي تلاحظوا فوالا ها لو كالكول ديالو، ها هو لو ريزولتا، ها هو بان هنا. انا نحاول نزومي لكم شوفوا فوالا ها لو كالكول ديالي ها هو جينيرا. تري بيان. الوغ شوفوا انا تاني نزومي لكم ها لو ريزولتا دو كالكول. تري بيان. في حالة ما سجلتش، يعني اون فوا غادي نفتح هاد الفورمولير هذا، هو عطاني لو شيفر سويفون هو 27. الا مشيت يعني سور لوفيرتور ديال هاد الفورمولير، هاد لا طابل هادي كتسجل فيها هاد لانفورماسيون. دونك هاهي 27 تزادت، ولكن باقا ما كاملاش. حتى كدير فاليدي عاد كيعطيك لو ريزولتا، ولكن خصك تعمر لي شون. لا تكون لي شون بحال كليكيت على فاليدي عطيني الميساج ديال
ديال هذا ديال سميتو اسمح لي message ديال notification هي essayer de remplir le champ client. Ok, très bien. ولكن si je clique sur annuler غادي تلاحظوا معايا si je clique sur annuler غنعاود actualiser هاد لا طابل بون ريفيزيون غادي تلاحظوا هو تمسح. يعني لي زيفينمون ديال فاليداسيون ولا ديال ليفاسمون ولا ديال سوبريسيون كيداروا يعني سوا غادي سوبريمي سوا غادي موديفي. دونك عندك فاليدي غادي يدير الميزاجور، انولي غادي افاسي هذيك النيميرو البون ليفريزون اللي انت ديجا خرجت لك في ليكرون. اذا علاش حنا جي جينيري لو ستوكاج اوتوماتيك؟ باسكو هاد لو فورمولير هذا غيكون فيه une liaison entre le formulaire de bonne livraison avec le détail ديالو. هذا c'est un autre formulaire اللي كنقولوا له حنا sous formulaire. ما يمكنش انت دير لا liaison entre deux formulaires entre deux objets الا ما كانش ديجا مستوكي، يعني الا ما كانش ديجا انغوجيستري حتى يتسجل هذا النيميرو هذا. دونك نورمالمون لا ليزون كدوز بهذا النيميرو، لان هانتوما لاحظوا معايا هنا مكتوبه ليا في انفورماسيون 27 مشيت ديتاي بي ال واختاريت الريفيرونس اوتوماتيكمون هنا في هاد لا كولون اي دي بي ال كيخرج فيها لو نيميرو كوريسبوندون اللي عندك هنا في هاد لو فورمولير. داكوغ، هاد لو سو فورمولير هذا راه فيه لو بوطون سوبريمي. لا بغيتي تسوبريمي هو كاين على اليمين، دونك كاين هاد البوطون. الا كليكيت على هاد البوطون هذا غادي يعطيني لاليرت ديال لا كونفيرماسيون. Voulez-vous supprimer cet enregistrement؟ غادي نكليكي على وي، دونك اوتوماتيكمون هو مسح ليا هاد لانفورماسيون. اذا سي اوبليغاتوار انا لازم عليا نسجل دابور لو نيميرو في لا طابل، عاد يمكن ندير لا ليزون اونتر لي فورمولير. تري بيان. ولكن سي جو كليك سور انولي سي نورمال غادي سوبريمي ليا حيت انا ما فاليدتش جي با فاليدي لونغيسترمون. سي جو كليك سور انولي غادي يمسحو من لا طابل بون ليفريزون. انولي تيبقى لك انت غيتاكtualiser باش تشوف واش تسجلات. دونك ديجا ها هي 27 ما كايناش، دونك هي تمسحت اوتوماتيكمون. شنو مطلوب مني باش على بركه الله باش نبداو؟ هو غادي اول شيء غادي نبداو هي اون فا اجوتي دي شون، لان هاد لا طابل بون ليفريزون ما كانوش فيها لي 3 شون ديال توتال اور تاكس، توتال تي في اي توتال تي تي سي. نحاول نزيد هاد لي كولون لان هادو هما لي كولون اللي غادي ستوكيو ليا الريزولتا دو كالكول. تري بيان. غنمشي لا باز دو دوني ديالي، غادي نفتح لا طابل بون ليفريزون اون مود كرياسيون، نفتحها كليكي عليها باليمين مود كرياسيون، نختار مود كرياسيون. غادي نزيد هنا لو شون توتال اور تاكس لتحت، توتال سمي توتال بلا اسباس بلا والو اش تي. لو تيب ديالو سي نيميريك. غادي نمشي لهاد لا زون، نمشي لا تاي دو شون وغادي نشونجيها باغ ريال دوبل، ولو فورما غادي نشونجيها فورما ستاندار. ستاندار. تري بيان. غنزيد لو شون اخر هو لو شون ديال لو توتال، نجي الفوق توتال تي في ا. لو تيب سي نيميريك، la taille de champ c'est réel double et le format c'est standard. بقى لي اخر كولون هي توتال تي تي سي. Le type taille numérique. Taille de champ c'est réel double. Format c'est standard. Très bien. غادي نسجل لا طاب وغادي نسدها. لا طاب اللي فتحتها غنلقاو هاد لي 3 كولون ها هما تسجلوا، ولكن راه باقيين خاويين، دونك ما فيهمش لي دوني. بالنسبه لهادو دي زونجسترومون اللي كانوا ديجا مسجلين ما محسبوهمش، ولكن اون فوا اجوتي شي واحد جديد غادي يتزاد فيه لو كالكول اوتوماتيك. من بعد غنوريكم كيفاش هادو اللي ديجا عمرناهم قبل كيفاش غادي نعمروا ليهم الريزولطا د كالكول ديالهم ديال لي طوطو بثلاثه.
Très bien. Je fais. المرحلة التالية هي غنكري واحد لا روكيت اللي غنصايبو بها الفورمulaire ديتاي دو بي ال. دونك غنمشي لونغلي كريي création de requête. Alors بالنسبة لي طابل غنختار جوج، لا طابل ديتاي بي ال غنختار كليكي دو فوا، et la table article كليكي عليها دو فوا. جو فير. بالنسبة لي شون اللي غنختار غنبدا من لا طابل ديتاي دو بي ال، غادي نختار لو شون اي دي بي ال، غنجليسيه من الفوق لتحت، غنختار عاوتاني اي دي ارت من لا طابل ديتاي بي ال، وغادي نختار لو شون ديزينياسيون من لا طابل، نشوف الا زوميت واش غيبانو ليكم، ديزينياسيون، غنزيد لو شون اللي مور هذا هو كونتيتي دو فونت، كذلك لو شون توت تي فيا، نقدر نكليكي عليه جوج مرات من هنا. فوالا هادشي اللي غنحتاج دابا حاليا. غادي نسجل لا روكيت ديالي، غنكليكي على انغيستري. الوغ بالنسبه الاسم غنسميها ار تيري 8 ديتاي تيري 8 بي ال. جو كليك سور اوكي. اول شيء اللي غنبدا به هو الكالكول. غنجي هنا حدا توت تي فيا، غادي نزومي ليكم شويه. دونك كليك ضربه، غادي نختار كليك ضربه اي كري. هنا غادي ندير العمليه الاولى هي الكالكول ديال مونطون اور تاكس. لو شون غنسميه ام اش تي دو بوين اسباس، هو لا كونتيتي. غنكليكي عليها، هي ديجا عندي هنا، كليكي عليها دو فوا، غادي تخرج لي ديك اكسبرسيون غنمسحها، مضروبه في لو طو دو في البري. دونك انا نسيت واحد الشون ما زدتوش، غادي نلغي العمليه، نكليكي على انولي. الوغ لو شون ديال بري، البري غيكون قبل طو تي فيا. دونك ها البري دو فونت كاينه في الديتاي، غنجليسيه قبل طو تي فيا هنا، دونك خصو يكون تا هو، وغنعاود نسجل لا روكيت. نرجع لنا الشون جديد حدا طو تي فيا، نكليكي بلي من كريي. بون لو شون هو ام اش تي دو بوين. بالنسبه للعمليه اللي غندير هي غادي نضرب لا كونتيتي فوا لو بري. دونك ها الكونتيتي عندي هنا، دوبل كليك على كونتيتي دو فونت، غادي نمسح هاد اكسبرسيون مضروبه في البي يو دو فونت. اوكي. غادي نمشي لاكزيكوتي بور فيزيوني ريزولتا. فوالا ها هو كيعطيني نتيجة نهائية. داكور. غادي نزيد ان اوتر شون ايسي، نسجل بعدا هي الاولى لا روكيت حدا ام اش تي، كليك ضربة كريي. دونك لو شون غنسميه ام تي فيا دو بوين اسباس، دونك يساوي الطو تي فيا، ها هو كاين هنا دوبل كليك، نمسح هاد اكسبرسيون مضروبه في الام ام اش تي مونطون اور تاكس. اوكي نسجل. باردون. ونزيد ان اوتر شون هنا، ديرني شون، كليك ضربه كريي لو شون سميتو ام تي تي سي دو بوين اسباس كيساوي الام اور تاكس، دوبل كليك على ام اش تي بلس زائد ام تي في. اوكي نسجل ونمشي ندير اكزيكوتي. فوالا الريزولtat كالكول هو بان. فوالا تري بيان. كتلاحظوا هنا كاين ارقام بعد الفاصله بزاف، لان هذا ستا نومبر ديسيمال ولا كنقولوا ستا نومبر ريال.
هاد الارقام بعد الفاصله راه تيوقعوا المشاكل في لي كالكول. دونك من الاحسن ديروا لها لا فونكسيون اروندي، يعني تارونديهم باش ما يوقعش هذاك البروبليم ديال الفيرغول. هذاك الرقم جزء من المئة او جزء من الالف راه يقدر يدير لك فرق في العمليات الحسابيه، سيرتو الا كانوا المبالغ كبيره. اذا هذا الحل هذا غنستعين انا بلا فونكسيون روند. لا فونكسيون روند هي لا فونكسيون اروندي. الدور ديالها هي غونفوا ان نومبر اروندي او نومبر دو ديسيمال سبيسيفيك، كتعطيك واحد الرقم ماجوري اروندي على حسب شحال حددتي من ارقام بعد الفاصله. حنا غنديروا جوج ارقام بعد الفاصله، ما غاديش يفوت ليا جوج ارقام بعد الفاصله. اذا غادي نبداو بالام تي اور تاكس. غنكليكي هنا نرجع للمود كرياسيون، نحط كيرسور في ام اور تاكس جينيراتور، وغادي نزيد لا فونكسيون روند. الوغ روند غادي دير قبل العمليه ديال كونتيتي فوا لو بري يونيتير. الوغ غنزيد نكتب روند. دونك هي كتطلع كنختارها بدوبل كليك. روند فيها جوج ديال لي سانتاك، فيها جوج ديال لي زارغيمون. كاينه ليكسبرسيون هو العمليه هي هاد لا كونتيتي فوا لو بري، او القوس ديالها مفتوح. من بعد العمليه غندير بوين فيرغول. بريسيزيون هو العدد الارقام بعد الفاصله، شحال من رقم بعد الفاصله باش غدير لا بريسيزيون. غندير جوج وغادي نسد لا بارونتيز. غنكليكي على اوكي. غنمشي نفس الشيء بالنسبه للام تي تي في، نحط فيها الكورسور ونمشي للجينيراتور، اولا نكليكي عليها باليمين على ام تي تي في وندير كريي. دونك غنزيد روند قبل العمليه ديال العمليه. غنكتب هنا روند ار او ان. دونك كنختارها وكنجي هنا في الاخر كندير بوين فيرغول دو، عدد الارقام اللي غتبريسيزي بهم بعد الفاصله هي جوج. اوكي. انتقل عاوتاني الام تي تي في تي تي سي نفس الشيء، كليك ضربه كريي. نجينا نزيد لا فونكسيون روند، وفي النهايه غادي ندير بوين فيرغول جوج، لاني نحدد شحال البريسيزيون ديال ديسيمال هي جوج. اوكي. الوغ غادي نسجل وغادي نكليكي على اكزيكوتي. فوالا. هنا علاش ما عطانيش لا بريسيزيون؟ حيت باقي الرقم ما درت له حتى شي فورما، باسكو هنا الام تي تي في والام تي اور تاكس وكذلك الام تي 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 سي مازال ما حددتش الفورما ديالهم باغ ديفو. غنحدد لهم الفورما ديالهم. غادي نمشيو للمود كرياسيون. غنمشيو للام اور تاكس. نكليكيو عليه ولا نسيليكسيونو بثلاثه بهم. نسيليكسيوني ام اور تاكس بحال هاد الشكل هذا اللي غندير دابا. نجي هنا الفوق ديالهم بحال هكا، كنسيليكسيونيهم حتى الثلاثه بهم. بعد نكليكي باليمين على شي واحد فيهم. باردون. دونك نعاود نسيليكسيونهم من جديد كوم سا بهذا الشكل. نمشي الفوق. ها هي كاينه في بروبريتي هي الفوق كما كتشوفوها الفوق، كنكليكي فيها. بون بلاتي ولا دونك خصني نخدم وحده بوحده. اذا نكليكي في ام اور تاكس. شوفي الا عاود بلا توش اف 4 حتى بلا توش اف 4 ما كتعطيش، دونك غنضطر نخدم وحده بوحده. ام اور تاكس غنكليكي فيها. غنمشي لفوي دو دوني، فوي دو بروبريتي، وغادي نختار الفورما. هنا غادي نختار لو فورما. باردون نحط السوري باش تعطيني الزوم. غادي نختار ستاندار. فورما ستاندار هي اللي كتعطيك سيباراتور دو ميليي وجوج ارقام بعد الفاصله. دونك هي هادي. فوالا. ننتقل عاوتاني الام تي تي في هو عندي هنا باش نطلع لكم شويه دابا باش تشوفوا. فوالا ام تي تي في ها هو حطيت فيه الكورسور اف 4 بالكلافيي. فورما سي ستاندار. نسد عاوتاني هادي باف 4. ام تي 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 سي نكليكي فيه، نحط فيه كورسور اف 4، نختار فورما ستاندار اف 4 ونسجلو ونشوفو النتيجه النهائيه. اذا درت اكزيكوتي لاحظوا معايا ها هو مبقاش كيعطينا ديك الفيرغول فيها بزاف بريسيزيون ما كايناش. دونك ها هو دار ليا لا بريسيزيون. دونك جوج ارقام بعد الفاصله. تري بيان. غادي نسجل لا روكيت وغادي نسدها ديفينيتيفمون. دابا غندوزو للمرحله التاليه، هو غنصايبو الفورمولير او السو فورمولير ديال ديتاي. السو فورمولير ديتاي هو داك اللي وريتكم في الاول
في لابليكاسيون اللي عندي ديجا مصايبه، ها هو وهذا اللي غيكون هنا في هذا، وهذا غيكون في الدوزيام اونغلي. دونك هذا خصنا نصايبوه، الي بازي سور لا روكيت اللي صايب دابا اللي سميتها ار ديتاي بي ال. دونك غادي نمشي اول شيء نسيليكسيوني لا روكيت ار ديتاي من التحت، هيا سيليكسيونيتها، نمشي لونغلي كريي، ومن بعد غنلقى كرياسيون، عندي هنا في الجروب فورمولير بلوس دو فورمولير، ونختارو بلوزيور زيليمون، هذا اللي سميتو بلوزيور زيليمون. فوالا تري بيان، وكيجيني فورمولير معدل، كيبقى ليا شويه ديال لا ميزون فورم والميزون باج ديالو، نقادو له شويه الفورما. اذا غنفتحو بالمود كرياسيون، دونك كيما بغيتو الشكل اللي يعجبكم. دونك هذا ستان تيتر غنصغرو، هاد ليماج غنمسحها هادي، دونك غنحاول نزرب هادشي ماشي دونك سوبريمي. دونك هادي غنسميها ديتاي، نكتبها كامله ماجيسكول، détail bon de livraison. entrée، نقص شويه من لارجور ديال هاد لا زون هادي، نحاول نقاد لها شي بوليس، ناخد اريال بلاك. علاش نختار اريال بلاك؟ لانه كيجي واضح في لي تيتر، كيكون غرا ايتترا. شوفوا نتوما البوليس اللي بغيتو ديروها. غادي ندير له شي كولور دو رومبليساج، ناخد شي كولور باردون دو رومبليساج، ها هو كاين هنا ولا هنا، ناخد مثلا هاد البلو. كولور دو تكست لو بلون، داكور. شي كونتور غناخد ان كولور بحال لو نوار مثلا، نزيد شويه في لا هوتور ديالو. غادي نزيد نكليكي بلي من وسط هاد لا زون هادي او هاد ليتيكيت، كما كتشوفوا هي خرج ليا. كنلقاو هنا اون كوموند سميتها افي سبيسيال، كنحطو فيها السوري وكنختارو باغ اكزومبل اومبر، ها هي اومبري، هي هادي كنكليكي فيها، فوالا كيخرج ليا ليفي د لومبر. ها هو على حيت سيليكسيون كيبان لكم ليفي د لومبر يعني الظل. كلكم تختاروا ليفي اللي يعجبكم. نحاول نزرب لان هادشي غياخد ديال الوقت. دونك فوالا صغر شويه هادي، تري بيان. غنسجل الفورمولير. دونك الاسم اللي غنعطيه هو اس اف يعني سو فورمولير، نكتبها ماجيسكول اس اف ديتاي تيري 8 بي ال. اوكي فوالا. بالنسبه لي زيتيكات وداكشي غادي نحاول نهبطهم شي شويه. بون هادي الاي دي بي ال، دونك غادي نحاول الارجي هاد الفورمولير حتى ل 33 تقريبا في الجناب ديالو، لان غياخد ديال ليسباس. هادو غنقص ليهم لا هوتور لي شون، فوالا. هادو نحيدوهم باغ اكزومبل، سيليكسيوني كلشي بهاد 4 فلاش وندير شي كونتور. باغ اكزومبل غادي نختار لو كونتور بلو. بوليس اللي عجباتكم خدوها، انا ناخد لا بوليس اريال، زائد le gras, style gras, et la couleur de texte c'est le noir. بالنسبة لي زيتيكات نسيليكسيوني بوحدهم، نعطيهم شي رومبليساج مختلف. باغ اكزومبل غناخد هاد لو رومبليساج باغ اكزومبل، شوفو نتوما اللون اللي عجبكم. تري بيان. بالنسبة لهنا لونتيت ديال الفورمولير هو هذا، كنكليكي فيه هنا في البارتي خاوية، كناخد رومبليساج ترونسبارون اولا بيض le blanc. J'enregistre. غنزيد شويه élargir la désignation parce que تاخد ديال l'espace. élargir عاوتاني هاد لي مونطون هادو بثلاثه. نمشي لمود باج ونشوف. فوالا فوالا الاي دي بي نقص منها. بالنسبه لهادي نديرها سونطري باغ اكزومبل، هادي سونطري، داخل ليهم اغوش. المهم تنحتاجهم من بعد. غير في ارتيكل غن الارجيها شي شويه لان تكون كبيره. لا ديزينياسيون نفس الشيء.
quantité غنصغرها prix unitaire taux de vie غنصغرها وهادو نكبرهم شي شويه نمشي لمود كرياسيون نشوف كلشي في مود كرياسيون نقدر نسيليكسيونيهم هادو بثلاثه هاد لي مونطون بثلاثه ونمشي لاورغانيزي طاي اسباس او بلو لارج باش ياخدو الطول نفس اللي العريضه فيهم لارج او بلو لارج يعني ياخدو الطول اللي عريضه عليهم بلو اتخوا العكس ديالها اللي ضيقه دونك فوالا دونك فوالا هادشي عندي هو هداك نقص شي شويه من لا ديزينياسيون باقي نزيد واحد البوطون وشي شويه من هذا ندير لو سونطري باغ اكزومبل لا كونتيتي سونطري هادو يبقاو هما شويه لا هوتور نغي نقص شويه لا هوتور نمشي لمود كرياسيون فوالا تري بيان سجل نزيد انا ان بوطون هنا حداهم بعد الام تي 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 سي هاد ليتيكاد الام تي اور تاكس غترجع نكتبها باختصار مونت بوان نكتبها بمينيسكول حرف لو ماجيسكول بوان اور اش تي وهادي غترجع هادي غترجع مونت بوان تي في ا هادي مونت بوان تي تي سي فوالا انا بدلت هاد لي زيتيكات بالنسبه لهادو نمشي لمود باج ونشوف فوالا تري بيان حاجه اخرى غندير هي غادي نزيد لو بوطون هنا لو بوطون سوبريمي غيكون في الجناب دونك نقص شويه الريفيرونس الريفيرونس نديرها اغوش نمشي نسجل فوالا غادي نمشي لونغلي كرياسيون دونك البوطون نختار بوطون هو هذا كونترول هذا ورسم شي واحد هنا حدا مونطون تي تي سي دونك عندي مونطون ام تي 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 سي نحاول نرسم هنا في هاد البلاصه هادي نرسم ان بوطون وغيخرج لي لاسيستون غادي نلغيه بانولي وغادي نحاول اجوستي اولا نجرب بحال هكا ونجليسي هنا نجليسيه كيتبان لي بحال شي اي بالغوز كنرخي باش كيولي داخل معاهم في الطابلو بون هاد لو هاد البوطون هذا غنعطيه اسم غنبدلو ليكون و ندير اف 4 غنمشي لونغلي توت في لو نون دونك كما كتشوفوا في لو نون غنسميه بيتا ان سوبريمي لا ليجوند غتكون دروات بوزيسيون ديال باردون لا ليجوند ماشي ضروريه مسحها كاع ما نحتاجهاش و لا ديسبوزيسيون د ليجوند غادي نختار دروات باردون ماشي ضروريه انا غير بغيت نديرها وصافي اوكي ليجوند ما نحتاجهاش ايماج غادي نمشي لبروبريتي ايماج غنكليكي على نقطه تتابع ونخرج ليا لا فenêtre ديال جينيراتور ديماج غنكليكي على باركورير غنمشي للدوسي ديالي فين كاين تصاور غنمشي للبيرو عندي دوسي سميتو ايكون نمشي لهنا لا ليست ديال بيت ماب غادي نشونجيها بتوس من بعد اختار ليماج ديال سوبريمي هي هادي دونك اخترت هادي اوفرير اوكي غادي نمشي لونغلي اوتر غادي نبدل كلكو بارامتر دونك
البارامتر الاول هو curseur par défaut غادي نختار main sur lien زائد le texte d'infobule غنكتب par exemple supprimer cet enregistrement نكتبها باختصار entrée نحاول نقص منه شويه من ناحيه لا لارجور لهاد البوطون فوالا كوم سا مزيان نقص شويه لارجور ديال الفورمولير نمشي شي فورما نختار شي كولور ناخذ باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي ستيل هادي فوالا الفورمولير راه يشد ليا الوقت الكونسيبسيون كتاخذ ديال الوقت غنجي لاي دي ارتيكل هاد لو شون هذا غنرجعو لزون دو ليست ديرولونت بحال اللي عندي هنا مصايب ها هو ديجا عندي مصايب الا مشيت هذا اللي مصايب هادي غترجع ليست ديرولونت اللي غيبقى يبان فيها الريفيرونس داكوغ واخا انا مكتوبه عندي اي دي ولكن غيبدا افيشي ليا لا ريفيرونس ديال لارتيكل تري بيان اذا كيفاش غنحول هاد لو شون غنحولو للائحه الاختيارات اذا غنرجع له غنكليكي عليه بلي من اول شيء كنبدا به بعد ما نكليكي بلي من كتخرج ليا لا كوموند remplacer par zone de liste déroulante دونك ها هي تحولت زون دو ليست ديرولونت ها هي نقصات ليا شويه من الارتفاع باردون نزيد نكبرها فوالا تري بيان غادي نعمرو دابا باش غنعمرو نفس الطريق نكليكي عليه ندير F4 في البروبريتي ديالو غنمشي لونغلي دوني دونك لي دوني فيه ها هو هذا بروبريتي سميتها اوريجين سورس خصني نتاكد منها شنو كاينه دونك فيها طابل روكيت دونك مزيان طابل روكيت كنمشي عاوتاني فوق منها كاينه بروبريتي سميتها كونتوني لاحظتوا في الجناب ديالها كاينه نقاط تتابع كنكليكي في هذوك النقاط التتابع كتعطيني جينيراتور دو روكيت عادي غنختار منين غنجيب لا ليست الكونتوني ديالها من لا طابل ارتيكل هي هذه الاولى غنختارها بدوبل كليك وغادي نفيرمي هاد لا فونيتر لي شون اللي غيكونوا هما جوج الاي دي ارت والريف ارت لان في لا طابل كتسجل ريفيرون كتسجل الاي دي ارت دونك خاص ضروري كلي بريمير تعيط عليها دونك غنجليسي اي دي ارت وغنجليسي الريف ارت بجوج غيالمون راه هو الاي دي ارت وفي لو شون الثاني ديال ريف ارت اللي خرج ليا غادي تلاحظوا فيه واحد لا ليست هي مكتوبه تري دونك هذه الثالثه تري غادي نختار كرواسون باش يجيوني مرتبين تصاعديا الحروف ديالها يبانوا ليا تصاعديا ديما لي ليست تلاحظوا في اي ابليكاسيون كيكونوا المعطيات ديالها مرتبين تصاعديا غادي نسجل لا روكات ديالي غنفيرميها من هنا وغندير وي تري بيان باقي ما كملتش غنمشي لونغلي فورما نرجع لونغلي فورما بروبريتي سميتها نومبر كولون ها هي نومبر كولون فيها واحد غادي نردها جوج لان انا سيليكسيونيت في لا روكيت جوج ديال لي كولون هنا تحت منا كاينه لارجور دو كولون هي هادي الوغ بالنسبه للارجور الاولى غندير فيها زيرو لان غنماسكي الاي دي بوين فيرغول والثانيه ندير شي لارجور من عندي ندير مثلا 4 باغ اكزومبل اذا من تفاليدي بونطري كيرد لك 0.4 0 غتعطى الاي دي ارت و4 تعطى الريف ارت يعني سي بور سولا الاي دي ارت ما غاديش يبان غنمشي عاوتاني لارجور دو ليست فيها اوتو كنجمع هادو بجوج 4 زائد 0 هي 4 بلاص اوتو غردها 4 لارجور دو ليست اونطري فوالا غادي نسجل وغادي نمشي نتيستي غنمشي لمود فورمولير فوالا الا كليكيت غتلاحظوا ها هي لا ليست فيها ديجا فيها لو كونتوني لاحظتوا ديال ريفيرونس تري بيان نرجعو مود كرياسيون غادي نزيدو واحد الشون هنا اللي غيكونطي ليا العدد ديال لي دوني او لي زونجسترومون اللي تيكونوا هنا هو نورمالمون عندي 45 هو كيبان هنا لتحت لكن انا غنبينها الفوق هاهي 1 sur 45 45 هو لو نومبر ديال لي زونجسترومون
اذا غنرسم من زون دو تكست الفوق في لونتيت. غنجي هنا غنختار كونترول ا بي زون دو تكست، نرسم شي واحد هنا مثلا. غادي نحيدلو لي تيكات، غنخلي غير لا زون هاد التكست غنمسحها سوبريمي، نحاول نحطها هنا وغادي نحاول نكبرها شويه في الارتفاع والعرض. نمشي نقاد لها شويه الفورما. شوفوا البوليس اللي عجبكم. بالنسبه ليا غادي نختار لا بوليس كومبريا. الوغ لا بوليس كومبريا شي طاي كبيره 16 غرا، couleur par exemple bleu, le contour transparent, remplissage transparent. ما يكون فيه حتى شي كونتور ولا رومبليساج. هنا غندخل فورمول في هاد لا زون هادي. دونك هاد لا فورمول غادي ندير F4. بون الاسم بغيتي تسميه، ما بغيتيش ما نحتاج. غنمشي لونغلي توت سورس دو كونترول. لا بروبريتي سورس دو كونترول هي هادي، نحطو معايا فيها نقاط تتابع. غادي نكليكي على نقاط التتابع، غتخرج لي جينيراتور ديكسبرسيون. غادي نكتب فورمول هنا في هاد لا زون هادي. الفورمول هي هادي. اول حاجه غيخرج معها إليا لو تكست إليا. دونك اول حاجه غندير ايغال غيومي إليا اي ماجيسكول ال espace y a espace guillemets. غادي نكونكاتينيها ندير end avec la fonction nz. nz باش كتفيريفي ليا لا فورمول، كتافيشي ليا اون فورمول اون اكسبرسيون. الا كانوا زانفورماسيون عامرين، الا كانوا خاويين دي دوني خاويين غتعطيني اون اوتر انفورماسيون. بالنسبه ليا انا الا كانت عامره غادي تعطيني تكونتي ليا لو نومبر دي زونجسترومون. اذا غنخدم بلا فونكسيون كونت هذه اللي فيها اف دو اكس. كونت هي لو نومبر، معنى ديالو لو نومبر ديالاش؟ لو نومبر ديال شي شون. اذا غنحسب بالاي دي حسن، دونك نحسب بالاي دي بي ال. اي دي بي ال خذ الشون اللي يعجبك، انا نختار اي دي بي ال باسكو هو لا كلي بريمير. وغادي ندير بوين فيرغول كونت غنسد ليها القوس، لان كونتي غتكونتي ليا العدد ديال اي دي بي ال. بعد غندير بوين فيرغول باش نكمل لا فونكسيون ان زد. الوغ الا كانت خاويه شنو غتعطيني؟ زيرو، لا فالور زيرو. غنسد القوس، غنزيد موراها واحد الاند كونكاتينيها مع تكست اخر غيخرج من بعدها، هو لو تكست. غنفتح كيمي اسباس اون ريغ انغيسترومون، نكتبها باختصار ونسد الكيمي. جو كليك سور اوكي. نتيستيو دابا العمليه، نسجلو نمشيو للمود فورمولار. فوالا هي كتعطيني إليا 45 انغيسترومون. بحال تما كون كان هاد لا ليست خاويه غتعطيني 0 انغيسترومون. جربوها. نمشيو للمود كرياسيون. غنمشي لبروبريتي فورمولار من الفوق. من هنا غنختار باغ اكزومبل فورمولار. دونك غنمشي لونغلي دوني. انا مشيت لونغلي دوني. كاين هنا واحد لا بروبريتي سميتها اجو اونتري دوني، فيها نو غنردها وي. هيا رديتها وي. نمشي دابا نسجل اولا نمشي لافيشاج مود فورمولار. غتلاحظوا معايا عطاني بحال اللي غندخل شي حاجه جديده. دونك إليا زيرو، دونك سي بور سولا عطاني هنا زيرو انغيسترومون. تري بيان. نرجع مود كرياسيون. مود كرياسيون نبدل هذيك لا بروبريتي اللي درت فيها اونتري دوني، فيها وي ردها نو. دونك فوالا نتاكدوا اللي درنا افيشاج مود فورمولار غنرجعوا ليا لي دوني كاملين. تري بيان. هنا كيتحط كورسور يمكن لي نلغي هاد بوزيسيونمون. نمشي لمود كرياسيون ونختار هاد لو شون هذا اللي كتبت فيه إليا، ونجي هنا لدوني بروبريتي فغويي فيها نو غنردها وي، و اكتيفي غنردها نو. الوغ انغيستري افيشاج مود فورمولار. فوالا اذا ما عطانيش هنا، مبقاش كيعطيني باش نكليكي نحط بوزيسيوني كورسور. زيد عاوتاني مود كرياسيون. غادي نفتح نحسب توتال غيكون لتحت. غادي نرسم زون دو تكست هنا ا بي تحت هنا في البي. نحاول نرسمها هنا في هاد لا بوزيسيون باغ اكزومبل.
خرسمة صغيرة ماشي مشكل. بون نمسح لها ديتيكات ما عندي ما ندير بها. فوالا اجوستيها. من بعد غادي نحسب نقاد لها الفورما، يعني ناخذ الفورما هادي ديال ام تي اورتاكس، نكليكي في ام تي اورتاكس نمشي للفورما، نكليكي على هذا البوطون ديال ريبرودوير اللي داير بحال الشطابه، ونكليكي على هاد لا زون انديبوندون باش تولي نفس الفورما. هادي نبدل لها شي كولور دو رومبليساج، ندير لها شي كولور ديفيرونت. فوالا كوم سا نسيليكسيونيها هي والشون اللي قبل منها، ندير لها اورغانيزي اليني ا غوش و طاي او بلو لارج باش تاخد نفس لارجور. تري بيان. دونك هادي غيكون فيها التوتال، نشونجي لها حتى لا كولور دو تكست باغ اكزومبل، ندير لها شي طاي كبر منها، ندير لها 12. تري بيان. وندير لها العمليه ديال الصم. دونك هادي ندوبليكي على 3، كونترول سي كونترول في كونترول في. دونك وحده هنا تكون اليني مع هادي، سيليكسيونيهم بجوج، اورغانيزي اليني ا غوش، سيليكسيوني هادو بجوج، اليني اون هو. هادي تا هي، هادي مع هادي اليني ا غوش، هادو مع هادي اللي فحداها اليني اون هو. تري بيان. دابا ندير ليتيكيت هنا، نشد هاد توتال تي في باغ اكزومبل، كليكي عليها هاد ليتيكيت اللي مكتوبه توت تي في، كونترول سي، كليكي هنا كونترول في، ونحاول هادي نجيبها هنا. دونك هادي مع هادو غيكونوا اليني اون هو، وهادي مع هادي حداها مع توت تي في. دونك كيفاش كنسيليكسيوني، كنكليكي على الاولى وكنكليكي على كونترول وكليكي على الثانيه، كنتكي اليني ادروات باش كيجيو اليني. دونك هادي غترجع مكتوب فيها كلمه توتال، نتوما كتشوفوا كتبت فيها توتال لو بوين اسباس. شويه في لاوتور كبارين، دونك زيد هادو صغر. تري بيان. هادي شويه كبرتها بزاف. تري بيان. توتال يكون اليني ادروات. تري بيان. هادي وهادو بجوج اورغانيزي طاي اسباس او بلو غران، اذا ياخذوا نفس الارتفاع. تري بيان. ونسمى العمليات كل وحده غندير لها العمليه ديالها. بالنسبه لو شون الاول هذا بروميير شون هو هذا F4. دونك غنمشي لونغلي توت، نطلع شويه الفوق، نعطيه اسم. بالنسبه للاسم سي نسميه باغ اكزومبل الاسم اللي غنعطيه باغ اكزومبل هو تيكستي اور تاكس، تيكستي اش تي. وهنا عندي سورس دو كونترول. بالنسبه لهذا المشكل الزوم انا نحلو دابا، سمحوا لي دقيقه نصف ثانيه. دونك هادي تري بيان باش يبقى يتبع ليا الكورسور. سورس كونترول دونك كيما كتشوفوا ها هي بانت نقط التتابع. فوالا ايغال ان زد، سي توجور لا فونكسيون ان زد. الفاريون هنا هو كنستعمل ان زد بزاف في لي فورمول باش كتافيشي شي فالور اللي كانت خاوي شنو يعطيك. دونك ان زد هي لا فونكسيون سوم، الفاريون هو لا فونكسيون سوم ديال لو شون ام اور تاكس. دونك كنختارو بوين فيرغول الا باردون سد القوس ديال السوم بوين فيرغول الا كان خاوي غيعطيني زيرو. جو كليك سور اوكي. باردون نسيت شي حاجه في العمليه، نعاود نكليكي، نسيت ما سديش القوس ديال انزل في الاخر. دونك الفورما غنختار فورما ستاندار، تعرفوا الارقام تيبغيو فورما ستاندار. تري بيان.
F4 نمشي عاوتاني للشون الثاني هو هذا F4 دونك غنسميه TXT TVA بون فورما سورس كونترول نقاط التتابع غنعطيه نفس لا فونكسيون NZ somme de MTVA اختارها point virgule pardon نسد القوس ديال لا فونكسيون somme point virgule 0 je ferme la parenthèse اوكي بقات لي الفورما نختار فورما ستاندard F4 الشون الثالث هو هذا F4 donc TXT TTC format c'est pardon source de contrôle c'est toujours la fonction NZ variant شنو هي العمليه اللي غيدير هو لا somme الا كان لي دوني كاينين لا somme ديال MTTC القوس ديال لا somme point virgule la valeur C nul هي 0 الا كان لي دوني خاويين دونك ما كاين حتى شي معلومه غادي يعطيني افيشي ليا 0 تو كليك سور اوكي بقات ليا الفورما سي لو فورما ستاندار فوالا هذا غنقص منه شويه باش ما يعطينيش ليسباس بزاف غنقص من البي نديرو حد هنا بركه وغادي نسجل وغادي نمشي للمود فورمولير دونك فوالا هو التوتال كيبان لكم هنا لتحت ها هو التوتال ديال كل كولون دونك ديال مونطون تاكس TVA اي توتال TTC تري بيان شنو بقى لنا دابا باش نكملوا هذا الفورمولير هو لاكسيون ديال البوطون سوبريمي دونك هنا غندير ليفينمون باغ اون ماكرو غادي نرجع لمود كرياسيون غنمشي نكليكي على البوطون ديال البوطون هذا ديال بيتا ان سوبريمي كليكيت عليه ندير لا توش F4 نمشي لونغلي ايفينمون غنختار ليفينمون سور كليك نقاط التتابع ونختار جينيراتور دو ماكرو اي اوكي وغادي نكليكي لا افيشي توت لي زاكسيون باش يظهروا لي لي زاكسيون كامل الوغ شنو هي العمليه الاولى اللي غندير هي سي دونك سي دونك اول حاجه خصني نافيشي نعطي للوتيزاتور لو شوا واش يسوبريمي وي ولا نو دونك غادي نستعن عندي سي غنستعن لا فونكسيون بواط ميساج ها هي كتخرج ليا كتبت الحروف ديال الاولى باردون بواط ميساج شنو خصني ندير فيها ثلاثه ديال لي زارغيمون لارغيمون الاول هو البرومبت هو كيخرج ليا برومبت هو الميساج دونك الميساج هو voulez-vous vraiment supprimer cet enregistrement voulez-vous vraiment فايت صايبنا هاد ليكزامبل هذا vraiment supprimer cet enregistrement سد كيمي ولا ندير علامه استفهام على سد كيمي الوغ برومبت موراه بوين فيرغول غندير البوطون بالنسبه للبوطون غندير البوطون ديال وي نو اللي الكود ديالو هو 4 دونك كيعرف هو لي بوطون وي نو هي 4 بلس ليكون ديال ستوب لي كود دياله هو 16 بوين فيرغول بقى ليا التايتل واني لو تيتر غنكتب نفتح كيمي كونفيرماسيون de suppression je ferme les guillemets سد القوس ديال لا فان يساوي اذا كان كومباري هاد لا بوط دو ديالوج باغ الا كانت كتساوي وي اذا الكود ديال وي هو 6 ايكال 6 الا كانت كتساوي 6 يعني تساوي شنو هي لاكسيون اللي غيدير ليا هي غادي ديزاكتيفي ليا لي زافيرتيسمون باسكو لاكسيس غيعطيك هذاك لافيرتيسمون دو سوبريسيون غنحيدو ما نخلي لافيرتيسمون اللي درت انا خليه البورد ميساج اللي عندي انا غنكليكي هنا نختار لاكسيون افيرتيسمون داك فيها نو ديجا ما غنشونجيهاش من بعد غادي نمشي لاكسيون الثالثه هي سوبريمي انغيسترومون غنقلب عليها دونك ها هي تلقاوها لتحت ما لقيتوهاش ها هي سوبريمي enregistrement très bien من بعد supprimer l'enregistrement غادي يعاود يافيشي ليا tous les enregistrements
donc il va actualiser la liste. Donc غنختار l'action الرابعة هي c'est afficher tout enregistrement. أنا اختاريته. Très bien. غادي نسجل العملية et je ferme. نتستيو دابا enregistrer affichage mode formulaire. غادي نكليكي على البوطون سوبريمي. هيا عطاتني لا بواط دو ديالوغ. نورمالمون راه الا كليكيت على وي غتمسح سي سيور، ولكن غنتيستيوها حنا من جهه اخرى ماشي دابا، حتى من بعد نتيستيوها. سي بيان جو كليك سور نو باش نانولي لاكسيون. تري بيان. اذا انا سجلت هذا لو فورمولير. غيبقى لي الفورمولير الثاني هو الفورمولير ديال لاجو. هذا الفورمولير ديال الديتاي غادي نديرو في داخل الفورمولير ديال لاجو ديال بون دو ليفريزون. اذا غنحبس حد هنا هذا الفيديو هذا باش ما نطولش عليكم بزاف، باش غنكري فيديو اخر اللي غيكون فيه البون اللي غيكون فيه الاجو البائل. داكور. اذا حتى نعطيكم الفيديو الثاني اللي غيكون التتمه ديال هذا. داكور.